Bon، السلام عليكم، ديما معكم محلات الامبراطور للاواني المنزليه اللي رانا في البعبوده، فوق مسجد السطين، امام الطبيب كعبش، فوق مخبر تحاليل تاع الفارابي. ديما نقول لكم مرحبا بكم، ان شاء الله ديما مع جديد، ديما مع l'affaire، ديما مع ال solde. partagez لنا خاوتي ال live، يطلعوا معنا الخوت، الحباب، الصحاب، الفاميليا. كثرونا خاوتي برك من ال partage، ال partage، ال partage. رانا كيما يقول لك كل يوم نجيب لكم خريده وسلعه زينه هكذا. خاوتنا كثرونا خاوتي من ال partage. اليوم رانا جبنا لكم ميدة وطابلة ما شاء الله تاع رمضان، هايلة وربي يبارك. partagez لنا خاوتي ال live، يطلعوا معنا. خاوتنا عندنا هذه طابلة، هاي حجم كبير، هاي قد ما تجي خاوتي، هاي راهي حجم كبير فيها ال dessin هذا، وعندنا في ال dessin هذا ها، و normalement فيها dessin واحد اخر. ثم هذا الزوج اللي جبدناهم نعطيه لكم. هاي ليك طابلة كبيرة ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هذه قال لك السعر تاعها normalement ب190، 190,000 سلعة وسومة. شوف الله يبارك، شوف الله يبارك، هذه سلعة وسومة خاوتنا. زيد جبنا لكم ميدة هذه، هاي ثاني هذه في القوة، ميدة ثاني ما شاء الله، حطة حطة وربي يبارك. هذه ثاني راهم فيها les dessins، ها هاي تسمى ماهيش ميدة كيما يقول لك هابطة بزاف، هذه تجي شوية عالية. ها هذه normalement السومة تاعها راهم يقولوا 95,000. وعندنا الميدة هذه، عندنا الميدة هذه خاوتي ثاني ميدة هايلة ربي يبارك. هاي او تحياتي واش خويا. وعندنا هذه ثاني ميدة ما شاء الله، ثاني finition ربي يبارك، ثاني فيها les dessins ما شاء الله. واش يا شيخ حاج مهدي، واش راك؟ تجي فيك خطرات، واش راك؟ ça va bien الحمد لله الله يحفظك. خاوتنا وعندنا الميدة هذه، هاهي ثاني ما شاء الله حطة وربي يبارك. تقول جيت تحوس على البوله برك. يعني خطرات جيت ديك خطرات، جيت السيد وينه؟ اللي كان له كنت انا كنت مصوب، كنت واحد الجان كنت مصوب. خاوتنا جبنا لكم ثاني هذا ويصلح لكلش، ها يصلح للخضره، يصلح لجماعه القهاوي، يصلح لكلش، للمكاتب، لكلش كلش. même السعر تاعو هايل وربي يبارك. هذا ب50,000، 50,000 سلعة وسومة والحمل كرومة. خنفورة. مخمرة. هاي خاوتنا وراه فيه les couleurs، راه كاين في الموف، كاين في الازرق، كاين في الكحل، ال rose، الاحمر. ها سلعة ما شاء الله. وزدنا جبنا لكم هذا، ها هذه ثاني سلعة لوزي، هاي باسينات 5 pièces، حجم كبير، هاي finition décor ما شاء الله. ثاني. تاع حميس الشيخ هذوك. هاي خاوتي كاينه هذه هكذا حبه، هكذا زوج، وهكذا ثلاثة، وهكذا أربعة، وهكذا خمسة. هذو normalement 105 110 آلاف. هذو مش فيه تاع السعر تاعهم. هكذا 5 pièces. هاي هذه مشيني حاجة في ال top، حاجة في الديكوري ان شاء الله. السلة 3 pièces 45 راهي دخلت، راهي متوفرة. السلة تاع 3 pièces ب 45,000 راهي دخلت. الناس اللي سقساتي عليها. زيد قلنا لكم على الميدة هذه والميدة هذه، وعندنا الطابلة هذه صح. إيه الله يا الله. نروحوا لكم للناس اللي تحب الحطة، تحب style، تحب القوة. رايحين نعتو لكم porte-épices في الوعر في الوعر في الوعر. بسم الله ما شاء الله. هذه اللي يقول لك حطة، هذه اللي يقولوا عليها القوة تهدر. هذه هي ف l'inox ما شاء الله. ها قد دير لها السومه هذه؟ اللي كنت نقول لك دوك مليون ما تحيرش l'inox. ها ربي يبارك. هذه سلعه في ال top. هذه مدايره 680 690 في les environs هذيك، مانيش شايف exact على ال prix، بصح سلعه ما شاء الله. شو الله يبارك. شو وتشوف فيها وجهك على بالك. ها inox في الوعر في ال top هذه. ها porte-épices في القوة ما شاء الله تبارك الله على هذه. ديري يا مدام وحده كيما هذه وزيدي تسمي لها هذه. با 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 الكوزينة تاعك. الكوزينة تاعك تقلبيها عروسها، تقلشيها كذا. تحاول دير لا 10,000 البوله ديس برك. تاكلو عجدي الرامكه تاع 8500. اي خليني نشتري كما قالها لهم الشواليه، خليني نعبر، خليني نريح ونرتاح على هذه. على هذه ال porte-épices اخاوتي. هذه القوة، القوة تهدر عند الامبراطور. سلعه وسومه ما شاء الله تبارك الله عليها. هاي ليك القوة، هاي ليك porte-épices في الوعر ف l'inox. قناة شوفي من دارك. وعليكم السلام، مرحبا بك. سلعة لوزي، هذه اللوز كذا. الله يحفظك خويا. هاي ليك يا مدام، هاي ليك. وعندك هذه دايرة 50,000، حاجة دوامي. كاينين هذو هما متحيرش روحك خويا. كاينين هذو ثاني كنت لهم بالزيت هذو. دير لهم بالزيت عرب برك. فخار به يقول لك به يولي كي الحديد، راك فاهم؟ لازم تشمخو قول ولازم تخليه ينشف للهواء في الكوزينة برك، زيد قول ومن بعد كي ينشف دهن بشوي زيت عرب. السلام عليكم. تقدر تضربه للحيط يولي، تقدر من بعد تضربه للحيط ويجي خويا. السلام عليكم. السلام ورحمة. ça va. زيدوا خاوتنا، رانا قلنا لكم جبنا لكم ثاني هذو في السيراميك حطه وربي يبارك. السلام عليكم. السلام ورحمة. بسم الله وصلتك عليها مهدي. شني خويا؟ البلاطوات. قلت لي تا قد قلت لي؟ واحد 1000. 1000 هذوك اخويا لازم تصبرنا عليها. تاع قلب اللوز يا اخي قبل رمضان. ايه ما تحيرش روحك خويا عليا. سلعه وسومه والحم الكرومه عند الامبراطور. احكي مليح. زيد خاوتنا جبنا لكم مرامط، حاجة في القوة. شوف شوف هذا ثاني ما شاء الله، انا كي نشوف l'inox الله يبارك، السلعة غير اللوز، هذه السلعة غير اللوز. هذه كامل سلعه لوزيه هذه في l'inox، حاجة ما شاء الله في ال top في ال BBF، هايلة وربي يبارك. زيد جبنا لكم هذا المرامط تاع الترك، حاجة ثاني ما شاء الله. هذو خاوتنا كما يقول لك سلعه لوز هذه ثاني. هاي هاي سلعه لوزيه هذه ثاني، راهي متوفرة هكذا في الروج، كاينه هكذا في ال noir تاعها، عندنا كبيرة عليها في الروج، الكبيرة في ال noir، وعندنا هذو الكبار ثاني في ال22 هكذا وهكذا. حاجة تاع الترك، حاجة ما شاء الله في القوة هذه ثاني. زدنا هذه ال OMC، راهي متوفرة بثلاث احجام، كاين حجم صغير، وكاين هكذا في 24، وكاين في 26. مقلة وعليها الكلام، قال لك البوراك يطيب فيها الله الله عليك. زيد جبنا لكم ثاني هذه مرميطه ثاني، راهي ديما سلعه تركيه في ال top. ها ان شاء الله يبارك، هذه كيفاه جاية marbrée كما يقول لك مرخمه، الله الله عليك. شو الله يبارك، شو هاي هاي خاوتي، هاي made in Turkey، هاي سلعة غير اللوز غير ال top، راهي متوفرة normalement في la couleur هذه، وكاينة في ال blanc كيما اللي راهي مرسومة هنا. ها هذه 22، وعندنا في 18 تاعها. ها ثاني سلعة لوزي، سلعة هايلة وربي يبارك. هذو راهم يتباعوا بالحبة خاوتي، كاينة هكذا حجم كبير، كاينة هذه حجم كبير ثاني، وعندنا هذه في 26. هاي هاي ثاني، هذه ثاني راهي متوفرة بزوج ألوان، كاين هكذا في الكحل وكاين في الروج تاعها كيما هذه خاوتي. هاي المقلة هذه double face 350,000، ها prix تاع جملة سلعة وسومة. وعندنا الكبيرة تاعها دايرتها 420,000، 420 خاوتي. سلعة غير اللوز، سلعة غير الطوب. زيد كاينه الناس تاني اللي سقسات على ال service à table، على les services à table خاوتي. service à table عندنا هذا داير 1,050,000 21 pièces. عندنا في الموديل هذا داير 950 26 pièces. عندنا في Luminarc 840,000 26 pièces. عندنا هذا 24 pièces 650. عندنا هذا داير 600,000 24 pièces Luminarc ثاني فرنسي هايل وربي يبارك. عندنا في الموديل هذا 790,000. وهذه الاسعار راكم تلقاوها غير عند محلات الامبراطور، تلقاوها غير عند الامبراطور خاوتنا. كاين هذا ال noir ويجيب ال doré داير 810,000. وعندنا في الفخار التونسي هايل ثاني وربي يبارك دارت 510,000، معاه la soupière، معاه هكذا 6 وهكذا 6. والموديل هذا خلاص لنا هذا بربي ان شاء الله السمانه هذه والسمانه الجاية راه يدخلنا منه ثاني. هذا فيه 6 6 6 ب la soupière تاعو، هذا ثاني والسمانه الجاية يدخلنا ان شاء الله. هذا داير 610,000 خاوتي. ال tapis راه متواجد. كما يقول لك بالاشكال والانواع. كاين تاع tapis طويل وحده، هذا كاين هذاك 3 pièces، كاين هكذا 2 pièces كوزينه، كاينه بياسه، كاين هذو تاع الدخلة ولا ذاك ديريه ثاني 25000. زربيه تاع الاولاد، عندنا بياسه تاع كوزينه دارت 60000، 3 pièces كوزينه دارت 150، وعندنا تاع الدوش هكذا 3 pièces، هكذا 2 pièces، وعندنا هادو 2 pièces كوزينة ب135000، ب135 خاوتي. زيد وعندنا منا tapis تاع الاولاد ب60000، هادو راهم soldes خاوتي. tapis تاع الاولاد زهي ولادك هنايا غير ب60000، ومعاه كيسانو 5 pièces. زيد الشانيمو 70000 تاع الكاطو. كاين منا les chopes تاع الحليب، عندك المقالي، كاين هذا double face ثاني متوفر في 28 و 33. ها يا خاوتنا كثرونا برك من ال partage. الطابونه ب 480000، السلعة وسومه ديما عند الامبراطور، قلنا السلعة والسومه والحمل الكرومه. هاي ليك خاوتنا، مرحبا بكم، ديما عندنا الامبراطور اللي رانا في المعبوده فوق مسجد السبطين، فوق مخبر تحاليل تاع الفارابي. ديما نقول لكم مرحبا بكم عندنا، ان شاء الله ديما مع جديد، ديما مع l'affaire، وديما مع ال solde خاوتنا، ويعطيكم الصحة. ومرحبا بكم خاوتنا عندنا في محلات الامبراطور، ويعطيكم الصحة وكثر خيركم، والسلام عليكم ورحمة الله.